يظهر كل واحد يخمم الماتش الماتش. نحبوا لازمنا نمشيو ان شاء الله لل demi-finale. شفنا امبارح الماتش كل نتاع غانا، نعرفوها قويه، نعرفوها les qualités نتاعها، يظهر قاعدين نحضروا فيها كما لازم. هما la seule équipe qui est très disciplinée في اللعب نتاعها، كلها تقدم. انا نعرف جوارات، deux جوارات اللي يلعبوا تالي، يلعبوا في هوفنهايم في المانيا، رزان لازم ال point faible نتاعهم في l'axe، و il faut كان عندنا occasion لازم نماركيوها ونخدموا كما لازم. ويظهر لي عندنا beaucoup de possibilités باش نربحوها ان شاء الله، و je crois هما خايفين اكثر. راهي البارح نحصلوا كان على الانترنت اللي صار في مصر، الله يرحمهم من الناس اللي صارت غادي، وان شاء الله ما تعودش حاجة كيما هكا. يظهر لي واحد شاف des émissions امبارح، c'est très grave و on peut pas dire beaucoup de choses sur ça. حاجة كيما هكا مش لازم واحد يحكي عليها في التلفزيون. والله شنو نقول لك، المنتخب الغاني تفرجنا فيه والناس الكل تعرفوا ماهوش منتخب ساهل، منتخب صعيب. donc احنا محضرين كما يلزم، وعندنا ال groupe اللي نجموا نعملوا عليه، وعندنا الملاعبيه surtout اللي يعملوا différence في المباريات هذوما. تبارك الله برشا جوارات معناها حسيناهم في الكان هذايا مفورمين، ان شاء الله باش نعولوا عليهم، وان شاء الله معناها باش يهزونا لبعيد ان شاء الله.